السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني المغاربة، جاتني بكية في الدمعة ديالي، وحق الله العظيم عيني فيهم الدموع. هذا الخبر اللي شفت الآن أنا غنطرحه لكم هنا، قراوه. هادشي اللي كنا بغينا نوصلوا له، هادشي هو اللي غادي يزير المغرب. Général de corps d'armée بريط كانت له تعليمات ليرفع له تقرير عن معاملة قياد والعمال والسلطات والشرطة وإلى ما ذلك. كانت له تعليمات من الملك ليراقب ويرفع له تقرير. اسمعوا هادشي راه كيفرح المغاربة. وعندما رفع الجنرال تقرير على المعاملة السيئة والمعاملة الغير الإنسانية لبعض القياد وبعض السلطويين وبعض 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 وبعض، غضب الملك وأعطاه الضوء الأخضر ليجتمع بالحموشي ويعفي عامل مراكش، كما جاء في هذا التقرير الديوان الملكي اللي لقيتها الآن. أنا قراءتي لهذه الرسالة هذه فرحتني. المغرب غادي في الطريق الصحيح. الآن سنمر مرحلة ثانية من المحاسبة. الله أكبر، إذا كان هادشي صحيح والله حتى فرحان أنايا. أنا بغيت فرحان دابا. أنا وزير الداخلية اللي ما كينفذش الأوامر الملكية بغيتو حتى هو يترفع به تقرير. تحياتي، بلا ما نطول عليكم، قراوه هذا وردوا عليا. تحياتي.